هو بيبقى متحسس مسدسه جدا وانت بتكلمه. فكره ان انت ازاي تنمي نفسك في الشغلانه عشان ما تبقاش مجرد بياع شغال على فكره الهيت رن. انت ما بتبيعش بيعه صغيره، انت بتبيع بيعه كبيره وبيعه تقيله، فضلا عن ان البيعه دي هي بيعه العمر بالنسبه للكلاينت بتاعك. ودي نقطه مهمه جدا لازم اي بروكر او اي بياع يكون حاططها في ذهنه، ان هو لما بينصح عميل عشان يشتري شقه ولا مكتب ولا whatever البرودكت اللي بيبيعوه له، يعني هو بيبيع له بيعه العمر اللي هو قاعد بيحوش لها طول عمره ولا بيشتغل عليها، فمش بيبيع له بيعه بسيطه. هو بيبقى متحسس مسدسه جدا وانت بتكلمه، بيبقى حريص جدا ان انت تكون بتضحك عليه لا قدر الله. فانت لازم تكون بتذاكر كويس جدا، لازم تتعامل على ان انت استشاري عقاري بالنسبه للعميل، انت البروبرتي كونسلتنت بتاعه اللي بينصحه النصيحه الامينه بافضل استثمار يناسبه هو، مش افضل استثمار يناسبك انت. وبالتالي لما هيلاقيك اديته النصيحه الامينه هيقول لك ثانك يو سو ماتش. ثانك يو سو ماتش بتاعت العميل بتاعك ده ان هو بيقدر يشتري منك مره ثانيه ومره ثالثه ومره رابعه، او بيريفير ليك عشان حد زميل ويشتري منك، حد قريب ويشتري منك. وده اكبر منبع من منابع العملاء لاي بروكر ناجح. لو بروبرتي كونسلتنت بيبيع للعميل مره واحده بس، ما بيجيبش من وراه بيعه ثانيه وثالثه ورابعه سواء ليه هو شخصيا او لناس ريفيررز او في النتورك بتاعته، يبقى اذا ده عمره في القطاع العقاري قصير جدا.